عليكم خوتي المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم درت معكم فيديو جديد خوتي المشاهدين. غادي نعطي الدجاجة طلق، هما مساكن واقفين جيعانين كيتسناو فيا. غادي نخلطو نتاع الماء ونبقاو معايا خوتي المشاهدين. النخاله كنخلط عليهم مزيان. حتى كنجيعانين صباح ما عطيتهمش. يلا خليت الدجاجة طلقت، غادي نمشي نفوس الزريبه ديال النعجات نشطبها مع الدجاج كي بيجيو ليا تما ليا. غادي نسوس الوكالة ديال النعجات ونشطب البلاصة كي بيجيو لنا في كي يديروا النعجات. وبقاو معايا خوتي المشاهدين. المشاهدين ديالي كان مع النعجات كيجيو هنا اللي كيبغيو ياكلوا، والدجاج كي بيكتبوا هاد الوكالة خاصني نسوس ليهم كل نهار، كنسوس ليهم هاد الوكالة. ما كاينش كي بيكتبوا الدجاج. الشطابه ديال العواد كتصرفي على الشطابه ديال الدوم، مابقاوش مع الشمس. غادي نجمع الشطيبه، غادي نجيب بالو كما شفتوا خوتي المشاهدين. راني شطبت بلاصة المعيجات باش يجيو يبركوا بلاصة نقية. كما شفتوا خوتي المشاهدين راني شطبت الزريبه وريتكم كيفاش طيت الدجاجات اللاقط. ما تنسوش خوتي المشاهدين بالدعم ديالكم تنجح ان شاء الله القناة ديالي، وديروا لي abonner و j'aime. وشكرا خوتي المشاهدين، السلام عليكم.